أمدح بلسان فاصح وأقدم التسبيح، وأمدح عروس المسيح الشهيدة برمارة بمعونة إلهية. أخبر عن الصبية من عائلة وثنية الشهيدة برمارة، والدها الكافر حب حبا وافر، فشيد قصرا فاخر الشهيدة برمارة. قصر صنع طاقت كرسم البنائين، كان تحفة للناظرين الشهيدة برمارة. نظرت إلى السماء فقالت من أنشأ شمس وقمر وبهار الشهيدة برمارة. علمت علم اليقين بقلب طاهر آمين بوجود رب العالمين الشهيدة برمارة. طلبت في الصلوات من خالق المجودات عرفني الطريق بثبات الشهيدة برمارة. بتدبير الرب القدوس أتاها أورجيانوس، فرحت به العروس الشهيدة برمارة. شرح لها أصول الإيمان من خلقة الإنسان إلى تجسد الديان الشهيدة برمارة. أمانت بربرة في الحل بالرب المتعال، فاديها من الضلال الشهيدة برمارة. طاقة ثالثة صنعت مثال الثالوث قصدك، في الحمام الصليب رفعت الشهيدة برمارة. والدها في زيارة سأل ما العبارة، أجابت بمارة الشهيدة برمارة. قالت بصوت عظيم اتقت لثلاث أقانيم، إله من غير تقسيم الشهيدة برمارة. أدعوك مع الاحترام أترك عنك الأصنام وأعبد رب الأمام الشهيدة برمارة. إلهتك كاذب من صنع الشياطين، فغضب منها في الحين الشهيدة برمارة. سمع هذه الأقوال وتمسك بالضلال، قصد قتلها في الحال الشهيدة برمارة. دخلوا بزي أبلوس فجرت سيف المنبوس، فجرت منه العروس الشهيدة برمارة. صخرة كبيرا شقت وفيها الباتون دخلت، عن وحش احتجبت الشهيدة برمارة. بحث عنها والدها في مغارة وجدها تسبح خالقا الشهيدة برمارة. الطاغي أمسكها وللولي سلمها،
فوعدها وهددا الشهيدة برباطة. فرحت عن الأطيب صبرت على كل عذاب حبا في رب الأرباب الشهيدة برباطة. ساقت العذاب ألوان ولم ترجع للبوتان ثبتت على الإيمان الشهيدة برباطة. وفي آخر جهادها كتبوا قضيتها أمر الوالي بموتى الشهيدة برباطة. تقدم أبوها العنيف حاملا بيدي السيف وقطع رأس الشريف الشهيدة برباطة. صعدت روح التهليل ونالت الأكليل بيد عمانوئيل الشهيدة برباطة. في سمنك يحكي المشهور استشهدت بسرور فازت بمساكين النور الشهيدة برباطة. بزيت الجهاد خلصت وبالعفة اشتملت وإلى العرس دخلت الشهيدة برباطة. العذارى الحكيمات عرائس رب القوات يسبحنا بكرمات الشهيدة برباطة. السلام للشريفة البتول العفيفة الصبية الحصينة الشهيدة برباطة. السلام للمنارة العروس المختارة التحفت بطهارة الشهيدة برباطة. السلام لك يا زهرة السلام لك يا حرة بالأكل المزدارة الشهيدة برباطة. السلام ليوليانا الشهيدة المنصانة المجاهدة بأمانة الشهيدة برباطة. السلام لطهر الأطهر شفيعات جميع الحضر من حضر هذا التذكر الشهيدة برباطة. تفسير اسمك في أفواه كل المؤمنين الكل يقولون يا إله بربر مليانة عنا أجمعين.